لا يا حبيبي، وأصعب من هيك. وليلة المعراج والنبي شافهم، شافنا يعني إن شاء الله في الجنة. وإنه بالنسبة لنا اللي بنفكر إحنا إيش، ماضي وحاضر ومستقبل كله موجود، صح، كله موجود ومتاح. اعكس مسار الزمان، رجعها تمشي من المغرب للمشرق. هل تعتقد أن الله اللي بنقول عنه إيه، أبدي أزلي، يعني موجود من الأزل بلا بداية وبلا نهاية أيضا، فهو أزلي أبدي سرمدي لا إله إلا هو. هتقول لي كيف؟ أنت بتقولها ببساطة، بس فكر فيها تلاقيها فكرة شيء لا يكاد يتخيل. إحنا بالنسبة لنا لا معنى لنا إلا أن نكون متزمنين، يعني وإحنا الآن موجودون ووجدنا رغم كل كلامي في التشكيك إيش؟ في موضوع إيه؟ الماضي الآن والحاضر. وأنت بتعرف إيش اللي بيمسك لك أنت إيه؟ الحاضر نفسه حتى الذاكرة. أنت لو ما عندك ذاكرة بالمرة مثل السمك تقريبا ذاكرته ثانية. السمكة ذاكرتها لا ثانية. تخيل لو عندنا ذاكرة سمكية إحنا مش حتفهم حتى كلمة إيش؟ يا الله. كلمة يا حتدركها وحتنساها وتيجيك الله مش حتقول، راح كله رايح فناء. حتعيش بلا حاضر تقريبا مثل السمك بلا حاضر. شفت؟ السمك إيه؟ تقريبا ملوش حاضر لأنه ملوش ذاكرة. فأنت اللي إيه بخليك تتوهم إن عندك حاضر. هيا نحضر خطبة قاعدين، احنا بحالة حضور الخطبة. خطبة إيه يا حبيبي؟ وكل شيء بنقوله راح في العدم، راح انبلع في هوة العدم. عارف إيش اللي ماسكه؟ صورة منه في الذاكرة عندك. هتقول لي والذاكرة نفسها كيف تعمل؟ دخل لسه في مفارقات ثانية بس تسيب لسه. قلت لك شغلات معقدة جدا جدا. في هذا الزمن صدع العلماء والفلاسفة دائما ولا يزال ولا إيه؟ يزال. فإذا الله تبارك وتعالى أنت تؤمن بأنه موجود أزلا وأبدا، بمعنى أنه الله مش لازم لسه يوجد بكرة وكذا، هو موجود أبدي. كيف طيب؟ أي أبد؟ بس الأبد ما جاش، أنت هيك بتظن صح؟ بس أنا بقول لك كون وجوده لا إله إلا هو متعاليا، كون وجوده متعاليا عن الزمن وجودا لا متزمن غير زمني، إيه معناها فعلا بتكون إيش؟ أزلي أبدي. ومش لازم لوجودي عشان يوجد لا إله إلا هو إنه إيش؟ إنه يستنى لحظات لسه. ما في الكلام هذا عند الله، ما في منه أصلا. إذن هذا وجود من نوع مختلف تماما، طبعا من نوع مختلف تماما عن كل ما خلق لا إله إلا هو وعنا إحنا وعن وجودنا. فإياك تقع في الوثنية وتبدأ تقيس لوجود الله وعلم الله وقدرات الله على ماذا؟ على وجودك أنت وعلى علمك أنت، وكأنك بتجيب أنت إيه على إيه؟ يعني معضلات كبيرة وبسموها معاضلات. تعضل بالعلماء إنه كيف قبل أن يخلقني علم ما أفعل وكتب علي وكذا. يا رجل هذا بالنسبة لك أنت قبل ومش قبل، عنده ما في لا قبل ولا بعد. هتقول لا هذا كذب، القرآن فيه الكلام هذا، في قبل وفي بعد وكل يوم هو في شأن وإلى آخره. هحل لك المشكلة هذه حل يعني أعتقد إن شاء الله أكون موفقا. إيش هو؟ أنت الآن فهمت قبيل قليل إنه الوعي تبعك يتعاطى مع الزمن بطريقة مشوهة أصلا، صح؟ وغارقة مغموسة في النسبية والمحدودية تبعتك، وإنه الزمن ليس إيه كما تظن يعني. وما ينسب إليك ما عندوش أي صفة إطلاقية عشان يعمم على إيش؟ على الكون، صح؟ لا حاضرك حاضر الكون، ولا ماضيك ماضي الكون، ولا مستقبلك مستقبل إيه؟ الكون، ولا الكون إيه رهن بإدراكك أنت وبسرعة إدراكك وتناولك إيه للأمور. أبداً أبداً، هذه مشكلتك أنت، صح؟ تقول آمنت بهذا الكلام، أنا آمن به على جميع المستويات. جميل جداً جميل جداً. إذا هذه مشكلة وعيك. الآن اللغة تبعتك بدها تعكس، أستغفر الله بين قوسين، وعي الله ولا وعيك أنت؟ بدها تعكس وعيك طبعاً. فضروري جداً أنت
تصطنع لغة وتخترع لغة وتبتكر لغة وتستخدم لغة بتعبر عن ماذا؟ عن طبيعة وعيك، وعن كيفية وعيك، وعن أخطاء وتشويهات وتحريفات وعيك، وعن زيوف وعيك. فلغتك هذه اللي بتقول إيه امبارح واليوم وبكرة وبعدين وكذا، هذه لغتك أنت يا حبيبي. بس الله خاطبني بيها، وطبيعي ايش بده يخاطبك هو؟ مستحيل أن يخاطبك إيه بلغة تصلح العالم ماذا؟ الإلهي. الله ما بيحتاج لغة أصلا، لأنه ما في عنده إله آخر يشاركه عشان إيه يتفاعل، ما في أصلا، ما بده لغة، لا إلا هو. فكيف حيخاطبك يعني؟ طبعا بده ينزل لك إيه؟ قرآن وكتب سماوية وكتبا سماوية تصطنع ماذا؟ لغتك أنت. بس انتبه، هو على كل شيء قدير، لم يعجزه وهو بيستخدم لغتك إنه أعطاك مرة ومرة أيضا إيش؟ أشياء تستثير فيك التساؤل والتعجب. زي إيش مثلا؟ يقول لك أتى أمر الله. أتى؟ لا، يقول لك هذا مبالغة، جاء الامتحان يا كسول وما جاءش بكرة بعد بكرة. تقول لي إيه؟ عشان هيك قال أتى أمر الله فلا تستعجلوا. إيه معناه ما أتاش يعني، بخوفنا. طيب هذه مقدور عليها، طلعنا منها. بس في آيات أخرى وسيق الذين اتقوا ربهم كذا وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات كذا، رب صحيح. ويدخل عليهم من كل باب سلام عليكم. واحد يقول لا كلها تمثيلات وتقريبات حتدوخنا. لا يا حبيبي، وأصعب من هيك. وليلة المعراج والنبي شافنا يعني إن شاء الله في الجنة. شوف، شاف الجنة وشاف أهلها وشاف فلان وعلان وشاف غادي إيه، وسمع كمان ده إيه عليه بلال، رقم الصحيح. وشاف أبو جهل في جهنم وشاف. هذا يقول لي معناها طلع كلام أينشتاين صح، وكلام علماء الفيزياء الكبار صح، وإنه بالنسبة لنا اللي بنفكر إحنا إيش، ماضي وحاضر ومستقبل كله موجود، صح، كله موجود ومتاح. بس وعيك مش قادر إيه تماماً. نرجع للتشبيه، بعتبره تشبيه يعني إيه موفق إن شاء الله، أعتبره تشبيها موفقا. إيش هو؟ مثل الشريط، نفترض الكون هذا كله هو شريط الفيديو، الفيلم المسجل على شريط فيديو. مشكلة وعيك ما بيقدرش يتعاطى مع هذا الشريط إلا وفق وتيرة محددة، لازم في كل ثانية 16 لقطة فقط. صح؟ وبنشوف كلقطة واحدة حية كل ثانية. كل واحد ثاني زي ما قلت لكم في كل ثانية عنده إيش؟ عنده 16 ضرب 3600. زي ما قلنا إدراكه قادر إنه يتضاعف 3600 مرة، صح ولا؟ حيصير عنده في كل ثانية الصور تعاقبها بقديش؟ 16 في 3600. تخيل كم 100,000 صورة حشوف في الثانية، وحيشوف الفيلم كله، يعرف كل الشغلات في ثانية واحدة، لأنه سريع جدا. هو معناها حسب سرعتك أنت حتدرك أشياء في الكون بالنسبة لغيرك لسه هي مستقبل. وشوفنا احنا كيف ايش في المخطط هذا. اخونا هذا ابو عربي اللي راح يتحرك في جهتنا، فدخل في ايش؟ في مستقبلنا. فيزياء، هذه فيزياء، ما في دخل في المستقبل. شريحته الآنية هي شريحتنا احنا الآنية بعد 400 بعد 500 او بعد مليون سنة، حتى حسب قديش وضلوا ايه ماشي. او دخل في الماضي اذا اتجه بعيد عنا، دخل في الماضي كمان، رايح جاي. مثل ايه؟ طيور ابراهيم. عندنا 3 مشاهد عجيبه جدا. المسرح الالهي هذا المشهد الاول، نمرود لعنة الله عليه في اور بالعراق، واقف وقاعد بحاجج ابراهيم، داخل في نقاش حار محتدم مع ابراهيم عليه السلام، اللي الله وهو صغير هداه واعطاه عقل وحكمه. ولقد اتينا ابراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. ان يومه موحد وفاهم وعارف الدنيا كيف ماشيه. فيقول له ايه؟ انا احيي واميت. ابراهيم ما رضيش يدخل معي في هذه المغالطات. قال له ببساطه ان الله ياتي بالشمس من المشرق، تشرق من المشرق وتقع ايه؟ في المغرب، فأتي بها من المغرب. بلغتنا اليوم لغه الفيزياء، ابراهيم يتحدى ايه؟ بيقول له اعكس مسار الزمان، رجعها تمشي من المغرب للمشرق، يعني اعكس مسار ايه؟ الزمان. طبعا لو عكس مش هيعكس الشمس لحالها، هيعكس كل نظام ايش؟ المجموعه الكونيه الشمسيه هذه كلها، الارض والعطارد كله. وحيصير ايه؟ حنرجع احنا نمر عكسيا في كل ما فعلنا في هذا اليوم، صح ولا لا؟ حرجع نتكلم بالشقلوب، خلاص صحيح؟ وحرجع بعدين
اطلع مسلم، نبدا الركع كله بالشقلب زي ما تقلب فيلم، تمشي فيلم. الحمد لله عندنا الفيديو هذا بالعكس كله، وحنبدا نتجنب ومش حنفهم لانه مخنا حيشتغل عكس كله، مش حنفهم حاجه احنا. ما علينا. ابراهيم قال له انا هذا التحدي تبعي اذا بتقدر. طبعا ايش وجه التحدي هنا؟ الاله هو اله، هو خالق ومبدع ومدبر للكون، اذا عنده سلطه على الكون وغير محكوم بقوانين الكون. انتبهوا، هذا لب جوهر حجه ابراهيم. ما تقول لي بانثيزم وحدته، يقول الكلام الفارغ هذا، الله هو كونه والكون هو الله، هذا كلام فارغ الحادي، فلسفات هنديه فارغه. لا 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 لا، الكون مخلوق لله، مبدع لله، والله غير محكوم هو بقوانين الكون، ويقدر يعكسها تماما عادي، وعكسها حنشوف وين عكسها يقدر. احنا ما نقدر، ولا بشر عمل هذا. نمرود طبعا بهت الذي كفر، بلغتنا قال له اعكس لي الزمان، اعكس، جيب امبارح خليه يصير اليوم، يلا رجعني عن امبارح. هاي معناها فات بها من المغرب، واضحه جدا، هاي معناها فات بها طبعا، رجعها من المغرب على الشرق. ما قدرش، بدليل شوف القصه اللي بعديها، او كالذي مر على قريه وهي خاويه على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها. والعجيب شوف الدقة والإعجاز القرآني، ما قالش أن يحيي الله هذه. لو قال هيك مش حيسأل هو. ليش طيب؟ لأنه قدم الله، هو يلاحظ قدرة الله، فعالية الله المطلقة، فعادي المسألة لن تتعاوصه، لن تتعاجزه. هيقول طبعا ايش المشكلة؟ يقال هي بيت المقدس، ماتت وراحت، عادي الله يحييها من جديد كما يحيي النبات بعد ذوائه، عادي، ما المشكلة يعني. لكن هو لا. لذلك يا إخواني دائما إحنا انتبهوا، بدنا نشوف الله في الكون ولا نشوف الكون بحسب إيماننا بالله، نظريتنا في الله؟ الثاني طبعا. فبدنا نشوف الكون في مرآة توحيد الله. لو شفنا الله في مرآة الكون نصل للإلحاد، حنشوف شغلات كثير غير مفهومة، نقول مش مفهومة. عارف ليه؟ مرآة الكون هذه مصدية، مرة هذه طبق القصدرية مصدية، مرآة الكون مكسرة مهشمة، حنشوف فيها حنشوف شغلات كثير احنا بأشكال كاريكاتورية، وحنلحد كما يلحد الملاحدة. فهذا عزير، شوفوا القرآن واضح أن عزير هنا، انتبهوا، رأى الكون في مرآة الله ولا رأى الله في مرآة الكون؟ لا، رأى الله في مرآة الكون. فوقعت له مشكلة، قال أن يحيي هذه الله بعد موتها. قال صعب كيف يا أخي؟ الله قال له مت، كن فيكون، مات على المكان، مع حمار ركب حماره، مع أكل وشراب. بعد 100 سنة الله قال له احيا. راحت ناس وأجت ناس وقصة. حي هذا الرجل، قال له كم لبثت؟ ممكن بعث له ملك طبعا، مش انه الله خاطبه دايركتلي، بعث له ملك بشكل انسان عادي. انت وينك يا رجل؟ مالك هيك عينك تعبان؟ والله كنت نايم انا، بس كانك نمت كثير. والله يمكن نمت النهار كله، نمت لي هيك 19 ساعات بلغتنا الحيني. قال له لا، انا ملك، واثبت له تلاقي ملك. انت الك 100 سنه. ايش؟ قال له 100 سنه وانت الان استيقظت، الله احياك. 100 سنه ومات، مش انه نام، هو ماته الله. ورجع احيا. قال له يلا قوم حي مثل ما يستيقظ النائم. وقال له ايش هذا؟ قال له ايش هذا العظام هذه؟ قال له هذا حمارك هذا من زمان مات، مربوط انت رابطه كذا كذا، بعد اسبوع فيش اكل فيش شرب، مات هو، وتحلل ظل منه العظم هذا. انت زي ما انت، الله حفظك. بعدين ايش القصه؟ قال له هي طعامك زي ما هو، شرابك زي ما هو، ما تبخر ما تعفن ابدا كما هو. ايش اللي صار؟ اللي صار قال له ببساطه الله خلى الزمان يسير على كل شيء حولك، على المدينه هذه كلها وعلى الحمار، وعليك وطعامك وشرابك. قال للزمان قف، ستوب، قال له وقف الزمان. قال له يعني الله كما يسير الزمان علينا عاد، وياتي بالشمس كل يوم تشرق تغرب تشرق تغرب، ونكبر ونختر ونشيخ ونموت، بيقدر يوقف الزمان كمان، صح؟ الان ما يفعله الله في الكون كله هو انه يسير، والان بيقدر يوقف، وقفوا. نيجي للقصه الاخيره ونختم بها عاد. فاذ قال ابراهيم رب ارني كيف تحيي الموتى. قالوا كيف؟ نفس الشيء السؤال هنا، وين مكمن الصعوبه فيه؟ ايش اللي استصعب على ابراهيم؟ الزمان. ابراهيم مش قادر يتخيل كيف يمكن عكس سير الزمان، يعني الشيء تحلل وموت وراح، كيف حنرجعه؟ الجواب وين بده يكون هو الحين باللغه الفيزيائيه؟ انه نعكس الزمان. اذا الله لديه القدره انه يعكس سير الزمان، معناها بيقدر يحيي الموتى ببساطه. الله قال له فيش مشكله،
يجيب لك إيه كم من عصفور، 4 5 6 وبعدين يقطع روسهن، عجين عجين في بعضهن، ريشهن بعضهن بلحم، كل مع بعضهن هيك، وخذ من هنا إيه كبشة وحط على جبل، ومن هنا كبشة وحط على يعني هضبة صغيرة وهيك حط، وبعدين قولها بأمر الله أيتها العظام كذا، أيتها الرياش، التئمي بقدرة الله، إيتي بقدرة الله، ثم ادعوهن، قال له يأتينك سعيا. ما الذي حصل الآن هنا؟ الله تبارك وتعالى عكس سير الزمان، صح ولا لا؟ إيش اللي حصل الآن؟ لما الله أعطى الزمان، زمان هذه الطيور، أمر بالانعكاس، كل ريشة، كل قطعة، كل جزء، كل ذرة عاد إيش إلى موضعه، والتئم إيش بما ينبغي أن يلتئم به تماما، ريشة مع ريشة في الجناح اليمين في الجناح الشمال، كل تماما كما هو. إذن الله تبارك وتعالى أيضا لديه القدرة على عكس ماذا؟ على عكس سير الزمان. هذا كله في كتاب الله، وكون الزمان في كتاب الله في حقيقة نسبية، واضح أنه حقيقة نسبية، والقرآن مصرح بهذا بشكل واضح. قال لك وإن يوما عند ربك، مش يوم الله ما عنده أيام، هو ما بيستعجل، يوم الملائكة، انتبهوا، يوم الملائكة شرحناها مرة. ليش؟ لأن الله كيف يدبر الكون؟ فالمدبرات أمره بالملائكة، هيك اختطت حكمته، يدبره بالملائكة، هذه المدبرات، هذه المدبرات. فيومها قال كألف سنة مما تعدون، بشكل عام ستاندرد هيك الملائكة يومها هيك. يعني ما معنى أنه يوم الملائكة بيساوي 1000 سنة؟ السنة تبعتنا شيء يا إخواني، السنة شيء، السنة القمرية زي الشهر هجري، وعندنا سنة إيش؟ وسنة هجرية. قديش يقطع فيها إيه؟ القمر مسافة فيها، احسبها، بتطلع المسافة إكس، هذه مثلا، هذه إيه؟ المسافة. نجيب المسافة اللي بقطعها، قلنا إيه؟ القمر في 1000 سنة، ونقسمها، نقسمها على ماذا؟ على سرعة الضوء، تطلع 24 ساعة، الضوء بقطعها في 24 ساعة. ليش طيب؟ لأن الملائكة كائنات ماذا؟ كائنات نورانية، وفي الحديث الصحيح خلق الله الملائكة من نور، يعني هي الملائكة نفسها كائنات نورانية. فلما بتجري هي يومها قديش بيساوي؟ بيساوي 1000 سنة إيش؟ قمرية عندك، 1000 سنة قمرية. وفعلا السنة القمرية مكانيا يعني كم كيلومتر؟ سبحان الله، يقطعها الضوء ال 1000 سنة، يقطعوا الضوء في كم؟ ال 1000 سنة عاد يقطعوا الضوء في يوم. معناها القرآن بيقول لك فعلا الملائكة من نور. ومن وين يعرف محمد الكلام هذا؟ مين أول واحد حاول يقيس سرعة الضوء علميا؟ غاليليو، صح ولا لا؟ وما قدرش يجيبها 100%، أول واحد حاول يجيب تجارب كذا كذا بدائية كانت. لا محمد بيعرف سرعة الضوء ولا غير محمد ولا المفسر ولا في منه. فلما الله يقول لك الملائكة بتقطع في يوم ما يقطعه هذا التابع تبعك في 1000 سنة ويطلع بالضبط، تقسم هذا على هذا وتطلع سرعة الضوء في كل ثانية 300,000 كيلومتر. معناها فعلا يا أخي صدق الله وصدق رسوله. إيه؟ هتقول لي دخلت أنت في لعبة الإعجاز؟ أنا ما أحبش حكاية إعجاز علمي كذا كذا، بس هذا مش إعجاز، هذا خبر واضح تماما. ولذلك الزمن قرآنيا حقيقة نسبية، وأن يوم عند ربك كألف سنة مما تعدون. كيف يوم وكيف هو بيساوي 1000 سنة؟ قال لك ما هذا كلام أينشتاين، أنتم ما فهمتوش؟ الزمن مش حقيقة مطلقة كما فهم نيوتن وغير نيوتن، الزمن حقيقة نسبية وبصير بوتائر مختلفة تماما، وكل جسم متحرك يحمل معه إيه؟ زمانه. أقول قولي هذا وأستغفر الله، والسلام عليكم ورحمة الله.